حبيباتي السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد ان شاء الله. جيت نشارك معكم التقنيه ديال لوكلا. كما كتشوفوا غادي نشارك معكم بطبيعه الحال كل شيء. بقاو معايا باش تشاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخير ونقول لكم الثمن ديال هاد التقنيه ديالتي كامله. كنتمنى لكم فرجه ممتعه حبيباتي. الفيديو القادم ان شاء الله غادي نشارك معكم التنظيم ديال الثلاجه وبعض الحيل باش كننظموا الثلاجه ديالنا بطرق بسيطه، وكتبان الثلاجه صراحه زوينه بزاف. غنشاركها معكم في الفيديو القادم ان شاء الله. صراحه كنت نحطها معكم في هذا الفيديو ولكن الفيديو غادي يكون طويل وانا بغيت تكون الاستفاده اكثر. وبعض الحيل اللي نعطيها لكم كذلك باش تحافظوا على الخضره ديالكم لمده طويله، يعني رغم نغسلوها كتبقى مده طويله في الثلاجه. يكفي انك تبقاي متابعه القناه ديالي وان شاء الله غيوصلك الجديد باذن الله. كنتمنى لكم فرجه ممتعه حبيباتي. لا خديت هذا جيل دو لافاج كلاسيك. هذا بالنسبه باش كنغسل به في لافيسيل، فيه 75 لافاج. صراحه ايكونوميك وزوين. كنشريو كنعاود نشري لحقاش واحد البيريود كنقطعو، وكنت كنشري الطابليت لا مارك ايكو حتى هي افيكاس، مي انا جي بريفير هذا بزاف لحقاش هو ليكيد وكيدوز لي مده طويله. خديت ليكيد دو غانساج، انا مولفه كنشريه من ليدل، ساعه نسيتو بور سولا شريتو ديال لوكلا. هذا اول مره غادي نجربو. هادو بالنسبه لافيسيل. خديت فينيغر دالكول. هذا كنشريه باش كندير به فريمون الميناج بزاف، يعني ضروري خصو يكون عندي باش كنيطويي الثلاجه ديالتي. كندير به الغله ديال الماء هذا ديال الدوكا حتى هو كندير به نيطوايج، يعني ضروري كنستعملوه في النيطوايج وفيه تنشريه. النصيحه اللي نقدمها لكم، اي حاجه كتشريوها لا مارك روبا، بالنسبه للناس اللي ما عارفينش كتكون عندكم لاكار ديال لوكلا كيزادكم سنتيمات منها من بعد كتشريو شي حوايج كتبغي بسنتيم كيتجمعوا. كنقول لك قطره قطره كيحمل الواد، نفس الطريقه سنتيم كتجمعوا تشري شي حاجه بها زوينه ديال الطا ديال لي كويزين ولا شي حاجه كتبقى لك كونكوا بحال هكا درتي ايكونوميك ولا شي حاجه. هذا خديت ديال فاني بالنسبه للتصبين باش يخلي الفوطات ولا هذاك فيهم الريحه زوينه. هذا اول مره كنشري، انا مولفه كنشري ديال لوكلا ديال ليدل، واش علاش لا ما نجربش ديال لوكلير. هنا خديت بابي الومنيوم فيه 30 متر. خديت قرعه ديال الزيت ديال الطواليت. افو كنت كنشري ويل دو كولزا، كنت كنشريها من ليدل، ساعه زادوا فيها. وبالنسبه لوكلا كانوا قطعوها حتى هي ما بقاش ويل دو كولزا تيجيبوها، دونك هذه كنشري طواليت تكون موان شير بارابور باش تشري قرعه وحده ولا شي حاجه. وكاينه ديال 2 لتر اللي تيبغي يشري 2 لتر فقط. هنا خديت الكاكاو هذا اللي تيكون نون سيكري اللي صراحه زوين. بالنسبه للباتيسري ديجا شاركت معكم واحد الكاطو دو شوكولا، يا سلام كنت ديروها. اكيد اي واحد يذوقها يقول لكم عطيوني المقادير ديالها ولا لي زانغريدون ديالها، صراحه كتجي زوينه. وبالنسبه لهذا النون سيكري بالنسبه للباتيسري كيجي زوين، حسن ما ديروا هذاك ديال السكر ما عنده علاقه في الباتيسري ولا شي حاجه. هنا خديت لي الروز. بالنسبه للروز ولا لي غيرون خديت هذا دائما كنشري، هذا الروز بالحليب اللي تيكون مكركب صغيور، كنديروا الحليب ولا كنديروه مرقه. الزوج ديالي اللي كيطيبوا مرقه كيديروا صراحه زوين بزاف. هنا خديت الفيرميسيل. بالنسبه للروز فيه كيلو والفيرميسيل فيها كذلك كيلو. هذه ديال الطفال، هذه كنشريها بالنسبه للطفال. وبالنسبه لهذيك اللي غليظه اللي جبتها معايا المغرب اللي كديروها بالنسبه للحريره ولا مرقات، هذه كنديرها بعض المرات كنديرها في الحريره. بعض المرات الا كنت الناس اللي كيبغيو الشعريه شويه غليظه في الحريره، الا ما كتعجبكم الشعريه قبطي سباغيتي وقطعيها طريفات صغيورين وقدي بها الغرض، حتى هي راه كتقوم بالغرض كذلك. هنا خديت لي بات. بالنسبه لي بات هذه ماكاروني كنديها دائما من لوكلا، الثمن ديالها تيكون رخيص ولا كاليتي ديالها زوينه. خديت منها حتى هي كيلو. خديت المايس، عاده تنشريها من ليدل، ما كايناش في ليدل دونك جبتها هذه نفس الثمن كي ليدل كي لوكلا، غير كان هذه لا مارك اوروبي وكتربحي سنتيمات كما قلت لكم في الاول. خديت كوفيتير ديال السوريس. بالنسبه للكوفيتير شاك موا شنو تنشري، بحال دابا عندي في ستوك، عندي ديال لابغيكو في الثلاجه، عندي واحد محلول ديال الفريز. خديت الزيتون. بالنسبه للزيتون هذا الناس اللي ما عمرهم ما ذاقوا كنصحكم تذوقوا بهذا الزيتون الكحل زوين، هو ديال المغرب اصلا فيه 400 غرام والمذاق ديالو زوين بزاف. خديت الجلبانه.
راه مازال عندي في ستوك، مي مع ذلك شريتها. هذه بالنسبه للشهر تكون كافيه لي باش نستعملها، يعني كندير دوفه في الشهر كنستعمل بصراحه. هنا خديت لي بلاستيك فيهم 75، فيهم 75 لسات البلاستيك. هادو بعد مرات ما كنلقاوش، بونس لا شريت دابا جوج هكا باش كنعمر انا دائما الستوك ديالي. بالنسبه للكسكسو خديت هذا كسكسو الرقيق، هذا كنستعملو الا كنت غندير كسكسو صفا ولا التفايه. حتى التفايه كتجي زوينه بها عوض الكسكسو الموين ديجا عندي ديال 5 كيلو ديجا، راه عندي ما شريتو ما حتى شي حاجه. هنا خديت السردين بالنسبه للزوج ديالي اللي كيبغي هذا السردين، تيكونوا فيهم 3. هنا خديت الحليب. بالنسبه للحليب خديت 3 لتر جوست بوغ ديباني دابا، على من نمشي نشري الحليب اللي كنشري كما قلت لكم رخيص 3.50 باش كنشري الباك، مي هذا الا جيتي تشري تيكون شويه طالع في الثمن ديالو. دونك شريت فقط 3 لتر. خديت هنا كما تشوفوا معايا خديت كيتشوب. خديت كذلك خديت الفرomاج. بالنسبه للفرomاج خديت هذا ديال البرغر ديال الشيدر، وخديت هذا الفرomاج اللي كندهنوا به كذلك الخبز. هذا تيكون فيه الثومه ولي زرب. بالنسبه لي ساندويتش صراحه تيجي زوين، يعني كما تشوفوا اوميغا 3 لا مارك اوبر. خديت هذه وخديت بلاتي نوريكم، وخديت فرomاج. الفرomاج اللي كندهنوا به كذلك الخبز ديالنا. هذا الناتيغ كنشري من ليدل ولا من لوكلير. انا ما شريتوش من ليدل، عاد شفتو في لوكلير وتفكرتو وخديتو ان شاء الله باش ندير به هذاك واحد طاط كلاصي كتجي بالتمر زوينه تيكون فيها كذلك الفرomاج. هنا خديت كريم بغيلي تيكونوا فيهم هكا 4، كيكون فيه لي سير دو كاسوناد فوق منه، كديري من الوجه ديالو كتدخلي هكا في الفران باش كياخذ داك الكولور ديال كريم بغيلي كما كنعرفوا. صراحه زوين، حتى الثمن ديالو راه رخيص ماشي غالي. خديت هذا الكريم بالشوكولا، هذا كريم شوكولا ديجا راه واحد كلاه هو ولدي. وهنا خديت موتزاريلا اما كنشريها من ليدل ولا لوكلير بحال هذه تتكون فورما هكا كبيره. هذه شريتها باش نساو البيتزا ان شاء الله. وخديت الزبده. بالنسبه للزبده خديت هذه. انا خديت الشامبينيون. بالنسبه للشامبينيون فيه 500 غرام كيدير ب 93 سنتيم. الثمن ديالو بحال ديال لوكلير ديال ليدل يا ربي. خديت الطوماط سويس 250 غرام كدير 95 سنتيم. هنا كاروت. بالنسبه للكاروت خديت 2 كيلو، خديت 2 كيلو ديال الكاروت. بالنسبه للثمن ديالو شي 70 سنتيم كيدير الواحد، وكاينه ديال 2 كيلو. انا عاده كنشري ديال 2 كيلو، غير كان لا مارك ايكو لقيتها دايرينها بدورو. هذا اللي شريتيه بالكيلو كيكون مواشع، يعني الواحد دائما يشوف يقارن ما بين ايكو وغوبير. بعض المرات راه غوبير كتكون مواشع على ايكو. هنا خديت هكا القرعه كما تشوفوا معايا فيها 2 4 5 فيها شي كيلو واقيلا هذه ولا اكثر ما عرفتش بالضبط. فيها كيلو فيها كيلو. فيهم 5 د الحبيبات هكا زوينين. حيت انا ضروري الخضره خصها تكون عندي في الثلاجه. خديت الحامض هذا فيه 500 غرام. انا خديت الكونكوم، خديتي كاسي وحده كونكوم. وهنا خديت السلطه. بالنسبه للسلطه خديت هذه خديت السلطه وحده. وهنا خديت الغادي فيه 250 غرام، نسيت الثمن ديالو كيدوز. بالنسبه للسورجولي خديت هادو الحوت اللي تيكون هكا باني كل دالاسكا، تيكون فيه 5، فيه 800 غرام في لا كونسيتي. وهذا كندير به لي ساندويتش، ولا غادي نخلي لكم شي تصويرات هنا كيفاش كنقدموا في الاكل. صراحه كيجي زوين وبنين. غادي نخلي لكم التصويره هنا كما قلت لكم لهنا. هنا خديت الكالامار، هذا تيكون فيه 500 غرام. ولدي كيعجبو هذا، ديجا كنت شريت ديال ليدل ما كيعجبوش، مي هذا ديال لوكلا كيعجبو بزاف. هنا خديت هذا الحوت اللي دائما كنشاركو معكم اللي فيه 10 لي بورسيون دو فيلي دو كولا دالاسكا. هذا كنستعملو بالنسبه للبسطيله
او لي سوب كيكون كيما نوريكم كل جوج تيكون في بلاستيكه. الثمن ديالو كيكون هكا رخيص ماشي غالي. وانا خديت هادو البواسون اللي تيكون باني هكا لي كروكيت دو بواسون تيكون هكا مدور فيه لي زاب صراحه زوين. هذا كنصحكم به الا ما عمركم ما كليتو. هذا تنديرو انا مع لي زاريكو واحد جو دورانج ولا لا بيغي دو بوم دو تاع هكا على حسب كل مره باش كناكلو هاد البواسون. هنا خديت لي زاريكو فير كما كنقول لكم دائما ضروري الخضره خصها تكون عندي في الكونجيل كوم كوا ربما نكون عيانه ولا شي حاجه ما عنديش الخضره طريه ولا شي حاجه كنقضي بداكشي اللي عندي في المجمد. هذه لي زاريكو فير فيها كيلو هذه دائما كنشريها كتكون عندي في المجمد. كذلك بتي بوا تكون عندي في المجمد هذه كنديرها كذلك مع في لي سالاد ولا في الروز بغيت الروز ولا طاجين ولا شي حاجه ضروري تكون عندي جلبانه بحال هكا. خديت لي زيبينار هنا لي في دو زيبينار فيها 600 غرام كما تشوفوا معايا. هذه كنديرها بالنسبه في مثلا في الكيش ولا كنديرها كذلك في بيتزا كنستعملها كذلك في لي فارس بغيت ندير فيها ندير بها هادو لي في دو زيبينار يعني عندها استعمالات كثيره ضروري يكون عندي في الدار. هنا خديت الشوفلور هذا كيلو هذا الزوج ديالي اللي كيبغي فاش كنشريه له هكا باش كيدي مع الخدمه كنطيبوا له. بالنسبه للفريت هذه خديتها من لوكلا وديال ليدل كنت شريت منها الفريت اللي غليظه. هذه تتكون انيميت هذه تتكون رقيقه فيها 2 كيلو ونص. علاش شريت كونتيتي كبيره باسكو انا عاد جيت من الفاكونس خاصني ضروري نعمر الكونجي ديالي ولا الستوك ديالي. كاين شي اشياء اللي شريتها كثيره في هذا الشهر يعني الشهر الماجي غادي يكون طبيعه الحال قل. المهم تابعوا معايا باش تشوفوا كيفاش كنقسم هكا الميزانيه ديالتي. هنا فيها 2 كيلو ونص. هذه شريتها بوغ لي ساندويتش ملي كنستعمل لي ساندويتش كتعجبني الفيت ما كنستعملهاش ديما وكنديرها مره كنقليها ومره كنديرها في الفران على حسب باش شنو تشينا. داك اللي خديت اللي ما مدخلاش في لي كورس ولا في التقديه طبيعه الحال ما محسوباش على التقديه ولكن من لقيتها ما ترددتش ناخذها. خديت هاد السكين الاقتصادي اللي كتشوفوا ولكن اللي زوين فيه كنت نقلب صراحه على واحد بحال هكا. هذا 3 في 1 كما تشوفوا كيدير جوليان هكا ولا خلاص تنقي عادي ولا ليغوم فراجيل كتبين ليغوم فراجيل. انا المهم من الغرض من هذا السكين اللي عجبني من حيت يقطع جوليان يعني باش ما نضطرش نجبد لاباي ولا نقطع خيزو هكا رقيق ولا شي حاجه. شريته الثمن ديالو كيدير 3.50 مي غادي نجربو غادي نوريكم كيفاش لا كاليتي ديالو. كما تشوفوا فيها 3 ديال الماس. كاين ها الاول وكاين هذا الموس هذا اللي شويه هذا الموس العادي اللي كنقيو به عادي وها الموس الثالث يعني كاين 3 في 1 باش تنقي لك حتى داكشي اللي فراجيل ولا. الثمن ديالو تيدير 3.50. بالنسبه لي فيغين الثمن ديالهم كيديروا 2.75 فيهم 6 ديال لي فيغين. خديت 2 بواط غادي نوريكم كيفاش دايرين وصراحه زوينين والثمن ديالهم رخيص بزاف يعني بارابور. انا عارفه الثمن ديال هادو تيكونوا شويه غاليين مي سورتو انهم ديال الزاج ماشي جو طابو الثمن ديالهم 2.75 فريمون رخاصين. خديت منهم 2 باك يعني في التوتال 12 باش نديرو داكشي سكري ولا صالي على حسب اللي بغيتي تقدمي فيهم. صراحه زوينين بزاف عجبوني لقيتهم رخاصين ما تردش هكا ملي تلقاي ماشي حاجه رخيصه ضروري ناخذها في الدار. بالنسبه للتقديه ديالتي كامله جاتني غادي نقول لكم بالضبط شحال جاتني. بالنسبه للناس اللي اول مره كيشاهد الفيديو ديالي او كيشاهد القناه ديالي بالنسبه لي انا كندير تقديه ديال ليدل وديال لوكلير شاركتها معكم دابا. ليدل غادي نخلي لكم رابط لتحت ان شاء الله. وعندي التقديه ديال الجزار او المارشي كتكون بوحده والتقديه كذلك ديال عندي ديال العرب عندي الجزار وواحد عندي تونسي ومغربي هما اللي كنتقدم عندهم على حسب الاحتياجات ديالي طبيعه الحال. بالنسبه لهاد التقديه ديالتي كامله كما كتشاهدوا معايا يعني الثمن ديالها غنقول لكم اون توتال كما كتشوفوا داخل فيها جوج حوايج اللي ما دخلش يعني في كونسوماسيون ديال الماكله فيهم هذاك لي فيغين اللي كاينين تما واحد السكين اقتصادي اللي خديته كذلك بالثمن ديالو كيدير ب 3.50 حتى هو ما داخلش مثلا في الكونسوماسيون ولا شي حاجه. بالنسبه لهاد التوتال كامل باش جاني غنقول لكم الثمن جاتني ب 89
89.68. غير كان هاد 89 غادي نقص منها واحد يورو، واحد الحوايج راهم راجلي واحد 10 يورو، يعني التوتال ديال هادشي كامل جاني ب 79.68. يعني هاد التقضيه ديالتي كامله جاتني ب 79.68 اورو. صافي هادي هي التقضيه ديالتي كامله. حاجه كنجمع الاشياء ديال الطنجر غادي نردهم للبالا.